بلاها أيها المشاهدون الأعزاء. عباس، هاي الزقفة إلك، شو عم تحيي الجمهور أنت وفايق؟ هيدي المقدمة شيلوا لي إياها. نعم. شو بسمي؟ عيب هالحكي يا شادي. وضيوف الحلقة أحمد فهمي، راغدة شلهوب، أرنبيط. بيت الكل مع عادل كرم، الجمعة 9:45 المساء، مباشرة على ال MTV.